ها انتم البنات، اللي بغات الكحل البلدي راه الوالدة سيره كتصوب فيه. ها هو شفتوه. ها هي كطحن فيه، اللي بغاتو مرحبا بها. كحل بلدي على حقه وطريقه بالاعشاب ديالو. المهم هنا راه صوبات فيه الاعشاب كلهم البنات. جيت معطلة لقيتها خدامه، خلطات داكشي. شنو غديري تم؟ شوف هادو الاعشاب شدتهم حرقاتهم وجامعهم في واحد القرعة مخلطينها، شفتوا كتزيدهم. ها نتوما شوفوا هنا راه فرششاتو، عاد غادي يطحنوا مزيان. كاين زيت الزيتون، كدير زيت الزيتون، زيدي لهنا زيدي هنا. كاين النيله، كنديرو فيها النيله. هذه النيله الزرقاء. ها نتوما البنات راه كحل بلدي على حقو طريقو، كحلو بعويناتكم وديروا.